هل سرعة الموتوسيكل بتتأثر مع الوقت؟ يعني لما الموتوسيكل بيمشي عدد كيلومترات كتير وسنة 2 3 4 5 6 وأكتر من كده، سرعة الموتوسيكل من المعروف، طيب هل يعني من المعروف إنها بتقل؟ ولا قصة الاستعمال وعدد السنوات ده ما بيأثرش وما بيفرقش في سرعة الموتوسيكل، لأن هي دي كده حديده شغاله وخلاص؟ وهناخد مثال النهارده. الموتوسيكل اللي معانا هوريكم سرعته اول ما جه من 4 سنين وشويه كده كانت كام، هوريها لكم بالفيديو، وهوريكم برده سرعته النهارده كام بعد 4 سنين استخدام وشويه، بعد ما مشي 50,000 كيلومتر. برده هوريها لكم الفيديو هي كام النهارده، وهفسر ده وهنترجمه وهنقول لكم الكلام ده معناه ايه. عشان يا صاحبي لو انت سرعه موتوسيكلك قلت او ثبتت او زادت تبقى فاهم كل حاله من الحالات دي معناها ايه، وتبقى عارف ان انت خد بالك ان سرعه الموتوسيكل بتاعك هي مقياس رئيسي واساسي في شرح حاله الموتوسيكل بالنسبه لك، وهي من اقوى المؤشرات اللي بتقول لك موتوسيكلك فين بالظبط. ايه هي اقوى المؤشرات دي؟ السرعه. وخلينا اول حاجه نبدا ونشوف سرعه الموتوسيكل وهو لسه جاي زيرو. زيرو مش زيرو يعني اللي هو لسه جاي امبارح او الاسبوع ده، يعني زيرو اللي هو عدى ال1000 بتوع فتره التليين. خدوا بالكم يا شباب، مفيش حاجه اسمها تطلع في فتره التليين تشد وتجيب اخر سرعه موتوسيكل. الحكايه دي مش صح وكلنا عارفينها، مش هنحكي فيها كتير يعني. وبرده خد بالك ان الموتوسيكل بيلاين اكتر من 1000 برده خد بالك، بس هو بيفضل فتره التليين مسافه كده، انما خد بالك الثابت عندنا على الورق 1000، وطالما الثابت على الورق 1000 فاحنا دلوقتي هنثبتها على 1000 في الكلام عشان ما نخالفش الورق اللي محطوط قدامنا. وبعد ما الموتوسيكل كان جاي زيرو وعدى فتره التليين وطلعنا بقى على الطريق عشان نشوف اخر سرعته كام، وده اللي حصل. هتقدر تشوفها يا صاحبي دلوقتي في الفيديو اللي هيظهر عندك فوق دلوقتي. شوف الموتوسيكل جاب كام اقصى سرعه له في وقتها، وفي نفس الوقت برضو كان نفس الموتوسيكل اللي معانا قبل ده برضو بالظبط، وطلعنا برضو على الطريق جبنا اخر سرعته، وهو نفس الموتوسيكل بالظبط، نفس السي نفس النوع وكل حاجه، وجبنا اخر سرعته برضو، وكان لسه زيرو برضو بعد ما عدينا فتره التليين برضو، وهيظهر عندك برضو في الآل اللي فوق. شوف سرعته، شوفها يا صاحبي، حاول ما تطنش عشان بس تشوف سرعه الموتوسيكل وهو لسه جاي زيرو، وسرعه الموتوسيكل في الوقت الحالي بعد فتره اكتر من 4 سنين وبعد استخدام اكتر من او بالتقريب يعني 50,000 كيلومتر او اقل حاجه بسيطه كده، عشان تعرف احنا هنحكي في ايه النهارده. وهنعتبر دلوقتي ان حضرتك شفت الفيديوهين اللي ظهروا فوق دلوقتي وعرفت سرعه الموتوسيكل في حاله الزيرو كانت عامله ازاي، وتعالوا نشوفها بعد المده دي. نشوف السرعه دلوقتي هل زي ما هي، هل ثبتت زي ما هي، يعني هل زادت، هل قلت.
اديك شفت السرعه يا محترم. في البدايه كان الموتوسيكل هو لسه زيرو، كانت السرعه 120 كم في الساعه، السرعه القصوى في افضل الحالات، ودلوقتي السرعه 130 كم في الساعه. عايز اقول لك بس شويه حاجات كده خلف الكواليس، لان انت كده شايف الصوره من بره، عايز بس اديك شويه حاجات كده. اول حاجه يا محترم، السرعه 130، اولا هي كانت ممكن تزيد شويه. اولا طب السؤال ما زادتش ليه؟ يعني ايه اللي منعك ان انت تزودها؟ اول حاجه انا ما كنتش راكب لوحدي، يعني كان معايا حد، وخد بالك برضو عشان نكون واضحين هو كان وزنه خفيف شويه، انما برضه بتفرق يعني، والفرق بسيط برضه، انما الفرق موجود يعني. دي نمره واحد. نمره اتنين، انا ما كنتش متسطح على الموتوسيكل، كنت راكب عادي، ودي تفرق برضه شويه وتفرق لها شويه كده يعني. عايزين نسال برضه، هو كان في كام ناقصين؟ يعني كانت ممكن السرعه مثلا تزيد، مش هتزيد كتير، 3 كيلو 4 كيلو، حد اقصى 5 كيلو، يعني كانت ممكن توصل ل 135 134. وخلينا نقف عند 130 طالما هي دي اللي متصوره، وخلينا برضه نوضح لك شويه حاجات كده. اول هام يا سيدي الفاضل، خد بالك ان السرعه ال 120 كم في الساعه اللي انت شفت في الموتوسيكل الزيرو كانت على ترس خلفي 42 على 15، دي 38 على 15. فهنا الترس زود شويه، بس خد بالك الترس زود شويه في الحاله اللي ايه، اللي هي الهواء ما كانش ضدنا. خد بالك يعني الهواء لو كان ضدنا ما كانتش السرعه هتزيد، كانت هتبقى على قديمه، بل بالعكس كانت ممكن تقل كمان طالما مصغر الترس. احنا اتكلمنا في قصه الترس بيخدم امتى وما بيخدمش امتى، دي حاجه انت ممكن ما تاخدش بالك منها. قصه الترس دي هنفترض بقى ان الترس 42 على 15، هل كانت هتبقى على قديمه؟ برضه لا، هي زادت شويه خد بالك يعني. بس انا عايز اعرفك ان الزياده، قصه الترس عامل ايه بالظبط. زادت كانت هتبقى كام لو الترس في الحاله دي كانت 42 على 5؟ كانت هتبقى 125 126 124، كانت هتبقى في الرينج ده كده يا صاحبي، واخد بالك. وده معناه يا محترم ان السرعه زادت فعليا بعد استخدام 4 سنين وشويه، 50,000 كيلومتر او 50,000 كيلومتر الا شويه على العداد. وهنا انت اكيد فهمت يا محترم ان سرعه الموتوسيكل ممكن تزيد مع الوقت ومع الاستخدام، وممكن تثبت على وضعها، وممكن تقل. وخلينا نمسك الثلاث حالات. ايه معنى ان السرعه تزيد؟ معنى ان السرعه تزيد يا محترم ده معناه ان انت بتطمن دلوقتي على معلوماتك وعلى تعاملك مع الموتوسيكل وعلى سياستك معاه، وبتطمن قوي وبتنام كده وانت مرتاح انك شغال كويس. لانه خد بالك ان الجدل كتير في قصه الموتوسيكلات، وانت هنا احيانا كده تراجع نفسك، هو انا بهبل ولا ايه بالظبط يعني، وانا بعك في حق الموتوسيكل ولا ايه؟ فبتقدر من خلال تيست زي ده تعرف انك فوق ال 10 على 10، ووصل بك الحال انك زودت سرعه الموتوسيكل عنه مكان زيرو، وما اظنش ان في حاجه احلى من كده يعني. تاني حاجه يا محترم، خلينا نمسك الحاله الثانيه، وهي ولنفترض انه سرعتك ثبتت زي ما هي. يعني الموتوسيكل كان زيرو بعد التليين 120، خلينا طلعنا نشد دلوقتي جابت برده ال 120. ده معناه برده ان تعاملك مع الموتوسيكل 10 على 10 ومريح جدا ومفيش اي قلق، وانك شغال كويس مع الموتوسيكل في كل حاجه بقى يا صاحبي، مش في حاجه معينه، مش في الزيت بس، مش لا، في كل حاجه يا صاحبي. تعاملك على الموتوسيكل مرضي و10 على 10، لو زادت فهو اكتر من 10 على 10، انما لو فضل على وضعه برضه ده حاجه مريحه جدا، ودي مش معناها اي مشكله خالص. انما تعالى للحاله الاخيره، وهي لو طلعت بعد فتره لقيت سرعه الموتوسيكل قلت. وهنا مطلوب من حضرتك يا صاحبي تراجع نفسك، ايه الخطا اللي انت بتغلطه في حق الموتوسيكل؟ ايه هي المشكله في الموتوسيكل اللي قللت سرعته؟ لان هنرد على السؤال بقى، هل الموتوسيكل مع الوقت ومع عدد السنين وعدد الكيلومترات مفترض سرعته تقل، ولا دي حديده؟ لا يا صاحبي، دي حديده وشغاله وخلاص، نفس البنزين بتحرق، الحديده ما تفرقش شويه مع الوقت، الا لو في مشاكل استحدثت من رواسب، من كربون، من حرق ملخبط، من حاجات زي كده. دي على طول تؤدي في النتيجه. لانه خد بالك السرعه النهارده هي مش حاجه انا مظبطها النهارده فطالع بتجيب سرعه عاليه، لا، سرعه بعد عدد سنين معين تطلع تشوفها كده. فده حصاد تعاملك ونتيجه تعاملك مع الموتوسيكل في السنين اللي فاتت دي كلها، بيترجم لك النهارده انت كنت كويس. دي نتيجه الاختبار، اعتبر السنين اللي فاتت دي كلها كانت اختبار ليك، والنهارده النتيجه بتظهر النهارده على عداد، بتقدر تعرف انت بتحل صح ولا بتحل غلط في كل السنين اللي فاتوا. فيا محترم لو سرعتك قلت فراجع نفسك وشوف ايه الخطا عندك، وركز بالذات على نوع الزيت. ايه هو الخطا في الزيت اللي انت بتستخدمه؟ هل بتلبس في انواع زيوت مغشوشه؟ هل بتلبس في درجات لزوجه مش مناسبه؟ ايه الخطا؟ وزي ما قلت لك ركز في كل حاجه، مش الزيت بس، انما الزيت اهم حاجه خد بالك، لان استعمال زيت غلط على طول بيأثر بعد وقت كده سنه 2 على سرعه الموتوسيكل مباشره. وخاصة لو انت بتستخدم زيوت عربيات، مش ابدا، صعب جدا بل من المستحيل انك تكون بتستخدم زيوت عربيات وتيجي بعد كام سنة تلاقي سرعتك زادت او فضلت زي ما هي، استحالة. فلو انت يا صاحبي مرتبك دلوقتي وعايز تشيك على بعض الامور بالنسبة لك وبالنسبة لتعاملك مع الموتوسيكل، انا قلت لك طريقة ودليل قاطع على النتيجة. خش الاختبار يا صاحبي وشوفه. بس عايز اقول لك حاجة، لو انت لاحظت في الفيديو كده، الفيديو السرعه اللي احنا صورناه ما جبنا اخر السرعه، خد بالك السرعه ما رفعتش مره واحده، وكانت شويه ترفع شويه تنزل.
خد بالك ليه؟ احنا كنا بنهدي شويه، بنقرص شويه، في اوقات كنا بنقرص فيها بنهدي فيها. وانت طالع تشد يا صاحبي لازم تحترم الطريق. اللي هو لقيته قدامك عربيات، هتلاحظ انت في فيديو لما كنا من شويه، هتلاحظ انت ان في اوقات كده بنلاقي عربيات فبنهدي. هدي يا صاحبي، انت مش طالع تشد، انت طالع تشد تشوف اخر سرعتك، انما مش طالع تموت نفسك. لقيت عربيات، لقيت حتت ضيقه، ما تخشش ما تتحشرش عشان انت مش عايز تهدي. لا يا صاحبي، هدي وبعلي سرعتك تاني، وما تفتحش خالص وتجيب اخرك الا اذا كان ظروف الطريق تسمح. غير كده هدي وما تتجننش عشان خاطر ما ترجعش زعلان، تبقى طالع تشيك او تعمل تيست على حاجه معينه ترجع زعلان من الطريق. احترم يا صاحب الطريق، والتزم بتعليمات الطريق وبقوانين المرور في الطريق عشان تعدي على خير. واذا كنت ناوي يا صاحبي تعمل الحكايه دي وتعمل تيست كده وتطلع تشوف الدنيا ايه بالظبط، ففيديو هيظهر عندك فوق. اوعى تطلع تعمل كده الا ما تشوفه، وانا قلت لك اهو. ولو انت وصلت لحد هنا يا صاحبي فده معناه انك من المتابعين المميزين والمهتمين بالقناه وبمحتواها، فما تنساش بقى بدعمك ولايكاتك الجميله اللي بالتاكيد بتفرق معانا ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.